سلام الله عليكم أحبابي في الله. في هذا الفيديو الجديد على قناتكم يصلك للمعلومات. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا اونصومبل كومون كريي ان سي في، يعني كيفاش ندير واحد السيرة ذاتية اللي غادي تكون إن شاء الله احترافية، وغادي نخدموا على واحد الديزاين اللي غيكون بسيط وإن شاء الله ينال الإعجاب ديالكم. دونك أول حاجة غادي نديروها أننا غادي نبداو ندخلوا لميكروسوفت وورد. بعد ذلك غادي نقوموا يعني اختيار دوكيمون فيرج كما كتلاحظوا. دونك السي في غادي نحاول نقسموه على جوج ديال لي بارتي اللي غتكون اغوش غادي ندير فيها تو سكي بيرسونيل، سا فو دير لا فوتو، كونتاكت، البروفيل، بتي ديسكريبسيون على البروفيل، وغادي نديرو فيها حتى لي كومبيتونس. و لا بارتي اللي غادي تكون في لا دروات ان شاء الله هنايا غادي نحاولوا نديرو فيها تو سكي اكسبيريونس بروفيسيونيل و الفورماسيون و لي لونغ. دونك نبداو على بركة الله. اول حاجه غادي نديرو هو اننا غادي نمشيو لانسيرسيون وغادي نضغطوا على فورم وغادي نختاروا هاد الريكتانغل هذا. من بعد غادي نجيو هنا غنضغطوا في هاد لا بارتي هادي وغادي نجلسيو لا سوري ديالنا ونهبطوا حتى لتحت كما كتلاحظوا حتى لهنا بالضبط. بقى واحد شويه ديال الفراغ غادي نحاول اجوستي غير بلي فلاش ديال الكلافيي. فوالا سي بون. غادي نغير l'arrière plan, la couleur de l'arrière-plan de ce rectangle. Alors, pour changer la couleur, on va cliquer sur l'objet deux fois, طلع لنا la mise en forme. بعد غنمشيو للرomplissage وغادي نختار مثلا هاد لا كولور فوالا هادي غري. دونك هنا تقدر دير لا كولور اللي بغيتي، لي كولور اللي كيعجبوك، سوف كو انا جو بريفير ان بتيت كونساي سي كو دائما حاول تختار واحد لي كولور اللي عندهم علاقه مع لا سوسيتي اللي غادي تدفع عليها السي في ديالك. تشوف اللوغو ديال هذيك لا سوسيتي شنو هما لي كولور اللي طاغيين فيه هما اللي غادي تحاول دير في السي في ديالك. سيتي بون ايدي صراحه بالنسبه للناس اللي كيدفعوا لي سوسيتي، حتى الغوكريتور غتكون عنده واحد القابليه انه يقرا السي في ديالك في كو هذوك لي كولور ديجا مولف عليهم في اللوغو ديال لا سوسيتي ديالو. فوالا دونك كنختاروا هاد لا كولور باغ اكزومبل. من بعد غادي نحيد الكونتور ديال هاد الريكتانغل هذا باش ما يبقاش يبان لي هذيك لا ديفيرونس. سا مارش. دابا غادي نزيدو لا فوتو ديالنا. الوغ نمشيو لانسيرسيون ايماج، ولا قبل من ايماج ندير واحد لا فورم سيركولير نعطيوها واحد الشكل يكون زوين. من بعد غادي نجي هنايا غادي نحاول ندير سيركولير، ما غاديش تعطيني سيركولير، غادي نكليكي على شيفت ونبقى نجليسي بلا سوري ضاغط على لا سوري وغادي ندير لا فورم ديالي سيركولير كوم سا. نختار الحجم اللي بغيت وغادي نحطو في هذه البوزيسيون وغادي نحاول نصغرو واحد شويه. دائما نبقاو ضاغطين على شيفت باش ما يخسرش لينا لا فورم ديال السيركل. فوالا دابا حطيتو هنايا سي بون. دابا بور انسيري ليماج في هاد السيركل هادي سي سامبل. دونك غادي قبل ما انسيريو ليماج نحيد غير لو كونتور. فوالا سون كونتور سي بيان كوم سا. دابا غادي نكليكي على لوبجي وغادي نكليكي على هاد البتيت فلاش هادي فورما دو لا فورم. غتخرج لي واحد النافذه هنايا وغادي نمشي ديريكتومون للرومبليساج. غادي نضغط على الاختيار الرابع اللي هو رومبليساج افيك ايماج او تكستور، وهنا كتظهر لي هاد البوطون ديال انسيري، نكليكي عليها وغادي نختار ا بارتير دان فيشي. انا ديجا جي بريباري لي فوتو لي لوغو هنايا في هاد الدوسي هذا. دونك غادي نختار باغ اكزومبل هاد ليماج انسيري سي بون. نزدتها نقدر نغير لها في لا فورم ديالها، بانت لي شويه رقيقه بارابور سيرك. دونك هنا غادي نمشي ليماج نضغط على رونجي وهنا غادي نخدم على لا لارجور. كتلاحظوا هي كتغير لي. من بعد غادي نغير هنا نحاول شويه باش تبان الصوره واضحه بارابور سيرك. سي بون اكتفي بهذا القدر هذا سي بون. دابا غادي نزيد هنا واحد البروفيل. الوغ pour ajouter un texte غادي نديرو insertion zone de texte. بيان سور يعطيني هو بزاف الاختيارات، انا غادي نهبط لتحت ونكليكي على ديسيني زون دو تكست. فوالا نجي هنا هاد لا بارتي وغادي نحاول نسيليكسيوني لا زون فين بغيت نحط هاد لو مون ديال البروفيل. وهنا غادي نكتب بروفيل تو سامبلومون بروفيل. الوغ غادي نغير لي كاركتيرستيك ديالها، مي افون
غادي هذا غادي نحيدو لو كونتور ونحيد لو رومبليساج. ما بغيتش الرومبليساج وما بغيتش الكونتور. من بعد نحاول هاد التكست هذا يكبر شويه. غنمشي لاكوي من بعد ما سيليكسيونيتو بيان سور. من بعد جو في زومي نقدر ندير مثلا 22 ولا 24. خليوها 24 سي بيان. ابري غادي ندير واحد ليسباس بين لي لتر باش ندير هاد لوبيراسيون سي سامبل. دونك غادي نجي غنكليكي على هاد البتيت فلاش بوليس تخرج لي هاد الفونيتر هادي ونمشي للبارامتر افونسي هنايا وهنا كتبان لكم اسباسمون. غنكليكي عليها وغادي نمشي ايطوندو وهنا غادي نختار شحال ديال ليسباس بغيت اونتر شاك لتر. غندير واحد 2,2 on va voir le résultat. Voilà, c'est bien comme ça, on le laisse comme ça. دابا غادي نجليسي غير هاد التكست باش نجيبو في الميليو. سي بون. الوغ هنا تحت من البروفيل غنعطيو واحد لا ديسكريبسيون ديال لو بروفيل ديالنا حنايا. يعني مثلا في هاد لوكا هادي غنختار واحد بون هاد السيفي غنصايبو سو فورم يعني مثلا شي واحد عنده مع الانفورماتيك ولا ستا تكنيسيان ولا انجينيور ان انفورماتيك. سا مارش غير باش نقدر نلقى دي زيدي. الوغ باش نديرو بروفيل ديسيني توجور انسيرسيون زون دو تكست ديسيني وغادي نكليكي هنايا. فوالا نختار مثلا فين بغيت نحط. الوغ او ليو باش نبقى ندير جو سي با انا شاك بروفيل غيكون عنده لا ديسكريبسيون ديالو. دونك غادي ندير واحد التكست اللي هو الياتوار. سي بور سلا غادي نختار واحد لا كوموند. ندير واحد لا كوموند هنا ايغال راند. هنا نحل اقواس وغادي نختار يعطيني مثلا شي باراغراف افيك 2 lignes 2 entrée. سي بون. دونك عطاني ان تكست الياتوار. بالنسبه لي انا هنا غتكون واحد لا ديسكريبسيون ديالكم خصكم ديروها. الوغ سي بون صايب التكست ديالي غادي نحاول غير نكبرو واحد شويه. فوالا شويه باش يجي باين. وابخي غادي ندير نحيد هاد لو كونتور ونحيد لاغيير بلان. الوغ بور فير سا غادي نمشي سيليكسيوني لوبجي ميز اون فورم وغادي تظهر لي هاد رومبليساج. نضغط على اوكان رومبليساج والكونتور سون كونتور. سي بون. نقدر نزيد واحد شويه هنا. فوالا سي بون. نجيبها في لا مواتيي باش ما تبقاش عندي. سي بون. دونك سالينا لو بروفيل درنا لا فوتو. البروفيل دابا غندوزو واحد المرحله اخرى هي ديال الكونتاكت. غنزيدو كونتاكت. راه او ليو ما نعاود ندير انسيرسيون زون دو تكست ونكتب كونتاكت غادي نجليسي يسفي انني نجليسي غير هادي وباش نجليسيها وتبقى محترمه ليا او محتفظه ليا على لي كاركتيرستيك اللي اختاريت ليها النهار الاول. جو في كليكي سور كونترول شيفت وغادي نجليسي باش تبقى ميم لين تحترم ليا ديك لا لين ونطلقها هنايا. اي سي بون. دابا غادي نغير هاد البروفيل بلو مون كونتاكت. فوالا كونتاكت ونحاول غير نديبلاسي هاد الكونتاكت فيغ لا دروات باش تجي في الميليو. سي بون. هنا في كونتاكت شنو غندير؟ ندير 4 الحوايج. غادي ندير النيميرو التليفون وغادي ندير الايميل ونديرو لادريس وندير واحد البروفيل ديال لينكد ان اللي كنصح الجميع ان يكون عنده ان بروفيل في لينكد ان باسكو بزاف ديال الناس كيخدموا اترافير هاد البلاتفورم اللي الصراحه رائعه وفيها بزاف ديال لي ريكروتور وفيها تقريبا بريسك كاع لي سوسيتي ديال العالم كتلقاهم تما. دونك كونتاكت غادي نديرو انسيرسيون زون دو تكست dessiner zone de texte. On va mettre numéro de téléphone. Je vais mettre 06 par exemple 63 XXXX. Bon, chacun a un numéro dialo bien sûr. Donc on va نحيد le remplissage comme toujours. وغادي نحيد le compteur. وغادي نحاول نزومي شويه هاد النيميرو هادي باش تجي واضحه. بعدو نسيليكسيوني التكست دابور. et après نمشي لاكاي ونكليكي على هاد ا اللي كتشوفوها تقريبا كبيره باش تعطيني. دونك 16 سي بوكو نديرو 14 باغ اكزومبل. سي بون 14. دابا غادي نزيد واحد بتيت ايكون هنايا باش يعني تبان انها راه نيميرو التليفون غير في لو بروميير فيو كتبان لينا. لا بروميير فيو كتبان لينا ان راه كاين تما واحد التليفون. دونك عاد كنمشيو اكوتي ديال ليكون كيبان لي النيميرو اي كوم سا اون بو زعما يوتيليزي هذاك التليفون بور ابلي لا بيرسون كونسيرني. دونك هنا غادي نجي غادي ندير انسيرسيون باش نزيدو ليماج ونكليكي على ايماج سيت اباراي. كما قلت لكم انا ديجا جي بريباري هادشي. دونك غنختار هاد ليكون هادي ديال التليفون غادي نحطها هنا. كما كتلاحظوا جات كبيره شويه ودخلت لي تحت من هاد الريكتانجل. سي سامبل بور ريزولي هاد البروبليم.
نبقى مسيلكسيوني لوبجي وغادي نمشي لابياج وغادي نكليكي على او ترافير. هي بخي او ترافير سي بون. هنا غادي نغير غير لا طاي ديال هاد ليكون هادي. جو في ميتر هنا 1 سنتيم كما كتلاحظوا ها هي. ابخي غادي نشدها ونجلسيها هنايا سي بون. مي بون غادي نخليها كوم سا سي بيان. دابا غادي نسيليكسيوني هادي بلوس ليكون. جو في غروبي تو باش يوليو عندي اوبجي واحد. جو في غليسي فيغ لو با باش نكري لادريس ايميل ولادريس والبروفيل اللي كنت ان حتى هو. دونك كنديرو هاد لوبيراسيون سي جوست بور غاني دو طون وبلا ما تكون عندنا واحد لي زيتاب ريبيتيتيف. دونك هنا غتكون عندنا لادريس ميل. بون انا غادي ندير لادريس ميل باغ اكزومبل هي slack@gmail.com وهنا غتكون عندنا باغ اكزومبل لادريس. بون غادي ديروا لادريس ديالكم وهنا يكون عندنا لو بروفيل لينكد ان. بون توجور كيكون بهاد لا فاصون linkedin.com سلاش سي جو مو ترومب با سلاش وهنا كيكون لو نون ديالكم ولا لو نون ديال اللوغين اللي كيكون عندكم في البروفيل. مثلا انا غادي ندير غير الياتوارمون يا سلاك. هنا بقى لينا نغيروا لي زيكون. دونك هاد ليكون الثانيه غيكون فيها غنكليكي على دروات باش نشونجيها ونكليكي على شونجي ديماج ابارتير دان فيشي. هنا غادي نختار قلنا لادريس ميل. دونك غادي نختار ايميل. لادريس لا ميم شوز ميم اوبيراسيون. كليكي دروات على ليكون changer d'image à partir d'un fichier وغادي نختار له هنايا ليكون ديال لادريس باغ اكزومبل. باردون بقات لينا هادي. دونك لا ميم شوز كليكي دروات changer d'image à partir d'un fichier و جو في شوازير هاد ليكون ديال لينكد ان. دونك سي بون سالينا لو كونتاكت. بقى لينا دابا نقدروا نزيدو مثلا لي كومبيتونس. لا ميم شوز ميم اوبيراسيون. اون فا سيليكسيوني كونتاكت. اون فا كليكي على من الكلافي على كنترول شيفت اون فا غليسي فيغ لو با. اون فوا نقاد لو بوزيسيون نطلق كلشي. هنا غادي نكتب كومبيتونس درتها مينيسكول سي اكسبري سي جوست بور مونطري واحد لا فونكسيون في الوورد. فوالا نحاول نكبرها واحد شويه هادي باش تخرج لي او. دونك هنا باردون كومبيتونس وي ب او اكسون سي با غاف. دابا غادي نمشي باش نرجع ماجيسكول باش تكون عندها ميم كاركتيرستيك بحال كونتاكت و بروفيل. غادي نسيليكسيوني لو تكست ديالي وغادي نمشي فيغ هاد الموديفي لا كاس وغادي نكليكي عليها وتخرج لي ماجيسكول سي بون. البروبليم اي ريغلي سوف كو او مشات لي. غادي نحاول نجليسي عاوتاني هادي فيغ لو غوش باش بور كو جو بويس اوغمونطي انا هاد الريكتون باش تبان لي او. Voilà, avec les flèches في الكلافي je peux changer la position. Voilà, نديرها في الميليو سي بون. دابا لي كومبيتونس مثلا بون انا غادي نخدمها بواحد لا فاصون اخرى وانني غادي نخدم على سو فورم دو باراغراف. يعني لو كومبيتونس لي كومبيتونس ديالكم مثلا ناخذوا باغ اكزومبل كومبيتونس ديال جو سي با بالنسبه للسي ديال الانفورماتيك عنده ديفلوبمون عنده المينتونونس عنده جو سي با عنده يقدر يدير لا بروغراماسيون اوسي. دونك هنا غادي ندير واحد الريكتونغ هكا نعطيه واحد لا كولور رومبليساج تكون بيضاء ونحيد لها الكونتور ديالها. فوالا هنا 0.3 وغادي نبدل لها غير لا طاي ديالها. غادي نقاد ليها هذيك لا لارجور و لا هوتور. لا لارجور غادي نديرها نجي لرونجي نجي لهنايا لا طاي. Je vais mettre par exemple 5,5. Voilà, 5,5 c'est bien. غادي نحاول نسيليكسيوني هاد الريكتونغل وندير لها كوبيي افيك كونترول سي ومن بعد ندير كولي كونترول في وغادي نغير لاغيغ بلون ديالها ونعطيها هاد لا كولور باغ اكزومبل هاد لا كولور. بعد غادي نجيبها ونضعها فوق من الريكتونغل الاول امبيك. نعاود نسيليكسيونيها جو في شونجي la largeur. Je vais mettre par exemple 4,5 ou la 4,7, pas de problème. Alors, pardon, je m'excuse, j'ai appuyé à la hadith, c'est bon, CTRL Z pour annuler, dernière opération. هنا غادي نحاول ندير واحد زون دو تكست. Je vais sélectionner par exemple هادي
pardon. Alors, sélectionner هذه كنترول شيفت وغادي نجليسيها vers le bas. وهنا غادي نغير وغادي ندير مثلا alors développement. فوالا غادي نحاول نسيليكسيوني هذه بون غادي نزومي واحد شويه باش تبان لينا وغادي نسيليكسيوني هذه جو سي با واش نقدر نسيليكسيوني هذه حتى هي بون ابارامون نو سيليكسيوني هذه بلوس هذه وغادي نحاول يعني نجليسيهم بلا ميم فاصون كنترول شيفت و جابوي دونك الا لاحظتوا دونك طلعت لي هذه حتى هي سي با غاف دونك غادي نحاول انني نسيليكسيوني غير هذه بلوس هذه وغادي نهبطهم لتحت كنترول شيفت وغادي نجليسي وغادي نحطها هنايا في هاد لابارتي هذه دونك غتكون عندي الاولى نقدروا نزيدوا واحده اخرى هنايا الثانيه ونزيدوا حتى الرابعه حتى هي فوالا سي بون اكتفيو بهذا القدر هذا دونك هنا درنا ديفلوبمون ياك غادي اون فا شوازير نديرو هنا هنا تكون عندي واحد الكومبيتونس الثالثه غادي نحطها هنا وتكون عندي كومبيتونس الرابعه بيان سور حتى هي غادي نحطها تحت منها فوالا دونك هنا غادي يبقى لي يكتفي انني نغير غير دونك il faut travailler intelligent صراحه في هاد لي زابليكاسيون دونك au lieu de répéter كاع لي زوبيراسيون dès le départ insertion zone de texte déclinaison de texte après il faut choisir la zone عادي il faut taper le texte غير له لي كاركتيرستيك ديالو ça va prendre du temps دونك ديجا انا صيبت واحد لو تيب دونك نخدم به غير هو دونك هنا ديفلوبمون غادي نديرو مثلا هنا ماناجمنت غادي نديرو مثلا هنايا جو سي با نديرو مثلا هنايا مينتونونس وهنا غادي نديرو مثلا نديرو كومونيكاسيون دونك يبقى لي انني غير هادي هنا مثلا جو كليك دو فوا باش تظهر لي هاد لا طاي وهنا غادي نغير مثلا في الماناجمنت شويه ان تي بو فور في المينتونونس مازال شويه ضعيف باغ اكزومبل وهنا في الكومونيكاسيون نخليوها هكا ولا نقدروا نغيروها هكا ماشي مشكل دونك الكومونيكاسيون مازال جو ترافاي سور هاد لا بارتي هادي دونك مازال شويه ضعيف اي سي بون هنا اون فا كومونسي بار لو نون اي لو برينون سي بور سلا غادي نكليكو على انسيرسيون زون دو تكست وغادي نمشيو ديسينيزون دو تكست alors هاد لا بارتي هادي جو في ميتر انا واحد ريكتونغ بهاد لا فاصون هادي alors là je vais mettre prénom le nom وتحت منها غادي ندير لو بوست ديالي انا جو سوي كي واش جو سوي انجينيور بون ناخذ لو كا ديال انجينيور on va mettre tout en majuscule ingénieur en informatique voilà donc هنا هادي غادي نكبرها نعطيها accueil je vais zoomer un petit peu voilà non c'est trop je vais mettre par exemple le 30 le 36 oui 36 c'est pas grave c'est pas mal alors بالنسبه لهاد الانجينيور انفورماتيك حتى هي غادي نزوميوها شويه باش يبان لو بوست بيان سور صوف كو ما عرفتش كبيره هكا شكون مزيانه صوف غادي نقص غير نمسح غير ليسباس اونتر هاد لي دو لين هادي سي سامبل دونك باش نحيد هاد ليسباس اللي بقى عندي بين برينون و لانجينيور غنجي نكليك على هاد ليكون هادي انترلين وغادي نمشي ديريكتومون فيغ لو با سيبريمي ليسباس سي بون غتبقى لي واحد المساله هو انني غادي نغير لا كولور ديال هادي وغادي نضع فيها مثلا شي حاجه عندها علاقه مع فوالا باش تجي مناسبه مع هاد الريكتونغل اللي حطينا في الاول غادي نحيد هاد الريكتونغل هذا ما خصوش يبقى يبان وباش ما يبقاش يبان نكليك عليه دو فوا ميزون فورم توجور وغادي نمشي للكونتور وغادي ندير سون كونتور سي بون سالينا من هادي دابا غادي ندوزو سكون ابل ليكسبيريونس alors pour mettre l'expérience insertion zone de texte الا لاحظتوا دائما كنخدم
بنفس les actions كندير insertion zone de texte ولا insérer une forme. Donc c'est simple le CV ما تعقدوش الامور بزاف وحتى الميكروسوفت وورد صراحه يفاسيليت لي شوز. دونك هنا غادي ندير expérience professionnelle expérience professionnelle. Voilà, هنا je vais zoomer un petit peu accueil وغادي نكبر شويه هاد l'expérience باسكو ما عجبتنيش الصغيره. فوالا expérience professionnelle نقدر نصغرها هنا 18 بزاف نديروها 16 ونديروها غرا. فوالا سي بيان كوم سا. دونك لا ميم شوز غادي نحيدو هذاك لو كونتور كليكي دو فوا نمشي لميزون فورم كونتور جو سيليكسيون هاد الاختيار هذا سون كونتور سا مارش. دابا غادي نحاول انني نزيد واحد بتيت ريكتونكل هنا يكون تحت من هاد ليكسبيريونس سي جوست بور دوني واحد ديزاين يكون زوين بالنسبه للسي في ديالنا. دونك هنا غادي نغير لو رومبليساج غادي ندير له هاد لا كولور وفي الكونتور سون كونتور. فوالا هنا سوف كو غادي نحاول نغليسيها باش تمشي تحت من او سي بيان. هذه ليكسبيريونس بروفيسيونيل. من بعد غادي نديرو انسيرسيون زون دو تكست باش نحطو بروميي اونتربريز باردون الديرني اونتربريز خدمنا فيها ولا اللي خدامين فيها اكطويلمون. دونك هنايا غتكون عندي entreprise le nom de l'entreprise. غاديروا لو نون ديال لونتربريز. من بعد غادي ندير واحد الخط بحال هكا وهنا غادي يكون فيها لو نون دو جوب شنو نوع الخدمه شنو السميه ديال الخدمه او البوست اللي كنتو خدامين فيه. غادي نهبط لتحت وغادي ندير فيه لا دات مناش حتى لاش. سافو دير هاد الشركه هذه خدمت فيها مثلا بون جو دون جوست ان اكزامبل سبتمبر وندير واحد البوان هنا وغادي ندير من 2000 ونخلي اكس جو سي با ونفتح هادي حتى لاكتوبر باغ اكزومبل حتى لاكتوبر 2000 اكس ونهبط لتحت وغادي ندير انسيرسيون باردون اكوي وغادي نمشي لهاد لي بوس هادو وغادي ندير بروميي طاش. شنو درت في البروميي طاش؟ كنت مثلا assistance ou assistance à la mise en service je sais pas d'un serveur par exemple. Deuxième tâche درت شنو parmi les tâches اللي كانوا عندي في هذه l'entreprise وانني درت مثلا développement d'un logiciel de stockage. Bon, j'écris n'importe quoi, hein. Chacun يكتب les tâches اللي كانوا عنده في l'entreprise. Donc هنا غادي نزيد مثلا maintenance. Voilà, c'est bon, نكتفيو بهذا الشيء. دابا غادي نمسح لي سباس اونطر هاد لي باراغراف هادو كاملين هاد لي لين وغادي نمشي كما العاده غادي نمشي لهنايا وغادي نمشي سيبريمي لي سباس. كتلاحظوا شويه الكتابه صغيره سي نورمال. غادي نحاول نكبر هاد لو نون ديال لونتربريز ندير فيها مثلا 12 تكون كرا وهاد لا دات غادي نبدل ليها لا كولور ديالها نديرها مثلا كوم سا نديرها 12 حتى نديرها 12 كنظن سي بون. دابا غادي نحاول نجي ونحيد هاد لو كونتور هذا نكليكي دو فوا كونتور سون كونتور سي بون. غادي نهز لا ميم شوز هذه نفسها كونترول شيفت جابوي بلا سوري غوش و جو غليس فيغ لو با ونديرو دوزيام سوسيتي ونعاود لا ميم شوز بالنسبه للتروازيام سوسيتي المهم انسي دو سويت. شاكا غادي يدير شحال لي سوسيتي اللي خدم فيهم. دونك درت هاد ليكزومبل 3 سوسيتي. دونك السوسيتي الاولى خدمت فيها السوسيتي الثانيه السوسيتي الثالثه مثلا كان عندي فيها ستاج دونك لو نون دو ستاج فوالا ولي طاش اللي درت فيهم. سالينا l'expérience professionnelle. D'abord on passe à la formation. Donc je vais sélectionner l'expérience. Je sais pas واش نقدر نسيليكسيوني حتى هذه سي بيان. من بعد نكليك على شيفت و جو في glisser tout vers le bas pour mettre formation
بون غادي جو بروفيت انني ديجا داير كوبي وغادي نمشي غادي نحط حتى لونغ. فوالا هنا غادي ندير فورماسيون كتبتها مينيسكول سي با غاف كاع ولينا كنعرفوا كيفاش نشونجيوها. دونك غنسيليكسيوني لو تكست وغادي نمشي لهنايا موديفي لا كاس وغادي نكليكي على ماجيسكول غادي تغير ان شاء الله. دونك بقى لينا هادشي مزيان. دونك هنا غادي نبدل وغادي ندير لونغ. بون سي بون ولينا كنعرفوا كيفاش غادي نقلبوا مينيسكول ماجيسكول. دونك ديرها ديريكتومون ماجيسكول لونغ سي بيان. دونك في الفورماسيون دائما وكما العاده غادي نحاول نسيليكسيوني هادي ونحطها هنايا. بقوا نعطيكم واحد الكونساي. دونك هنا بالنسبه للفورماسيون انا غندير غير جوج سي با بون غندير غير جوج هنا. الوغ بالنسبه للفورماسيون غنبداو باخر ديبلوم عندنا. دونك هنا غيكون ديبلوم وهنا جو سي با ديبلوم خديتيه من لونيفرسيتي غدير لو نون ديال لونيفرسيتي ولا او ايكول ولا انستيتو بون سا ديبون ودير فيها لا دات نتا خديتي لا دات دو ليتود اللي درتي تما يعني مناش ا دو ا وهنايا تعطي بتيت ديسكريبسيون على مثلا جو سي با انا غادي نخلي غير هادشي هكا وانتوما حاولوا تاخذوا زعما ديروا شنو الحوايج اللي شفتوا في هذاك لو ديبلوم ولا تعطيو بلوس دو ديتاي على هذاك لو ديبلوم. دونك انا غادي ندير 3 هنا باسكو كيكون عندنا لا بليبار دو طون كيكون عندنا الباك كيكون عندنا فوالا ديبلوم سي بون. هنايا غيتغيروا هنا مثلا يكون عندنا الباك هنا غيكون عندنا مثلا باك بلس 2 وهنا مثلا عندنا ماستر ولا ليسونس ولا شي حاجه. دونك توجور يكون عندنا اخر ديبلوم خديناه هو الاول اللي غادي نحطوه يانسي دو سويت والباك ولا الباك ولا نيفو باك ولا جو سي با كوا يكون هو اخر حاجه. بالنسبه للونغ سي سامبل. دونك انا غادي نحاول ندير انسيرسيون زون دو تكست وغادي نجي لهنا ديسيني زون دو تكست ونجي هنا غادي نحط هاد لابارتي هادي بحال هكا وهنا غادي ندير مثلا لي لونغ حتى هي عندي لكم واحد الكونساي مهمه بزاف. دونك غادي ندير عرب سي نورمال باسكو جو سوي ماروكان. دونك هي لا لونغ الاولى ديالي. بالنسبه ندير الفرونسي هي لا لونغ الثانيه ديالنا في المغرب وغادي ندير اونغلي وسيرتو بغيت نهضر على لونغلي باسكو في هذا الوقت هذا لونغلي كتعيش بصراحه تقال لي هادي. دونك هنا غادي ندير ماتيرنيل وهنا غادي ندير كورون مثلا الفرونسي باسكو سي لا دوزيام لونغ وقريناها في ليكول. دونك غندير كورون. بالنسبه للونغلي غادي ندير نيفو تكنيك je suis pas fort mais je peux comprendre et je peux répondre avec des mots faciles techniques. Voilà غادي نحيد لو كونتور une façon sans compteur et c'est bon. Voilà تقريبا ساليت السي في ديالي كما كتشوفوا. دابا حاجه غادي ندير هو انا لونغلي خصها تكون عندكم اللي ما عندوش يحاول يقراها لانها غادي تعاونوا بزاف د الحوايج سيرتو حتى في لي ريشيرش في الانترنت بزاف الابحاث اللي كيداروا في الاوت نيفو كيداروا باللونغلي حتى زعما حتى في الحياه العمليه او الناس اللي كيخدموا بزاف سور بيسي لونغلي مهمه بزاف. فرونسي حتى هي مزيانه ما قلناش ما مزياناش مي كون بليس تكون عندك لونغلي. هذه النصيحه ديالي نقدر نعطيكم دابا سوف كو هاد لو سي في غادي نخلي لكم الفورما سورس ديالو في صندوق الوصف تقدروا تيليشارجيو غراتوي وتتعدلوا فيه كومسا وتوضعوا فيه لي زانفورماسيون ديالكم وتستافدوا منه ودفعوا لي سوسيتي والله ييسر للجميع. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم استفدتوا منه ولا عندكم شي تعليقات ما تنساوش تخليوها ليا في لي كومونتير دونك ونجاوبكم ان شاء الله. والسلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.